السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ عواشركم مبروكه. المهم غادي نشارك معكم اليوم نهير ديال الخضره ديالي. مشيت للسوق تقديت شوية ديال الخضره. ما كنحشم نتقدى قدام عباد الله ونصور قدام الناس، بقى ما ديتش عليها. المهم خديت الخضرة وخديت الدجاج وجيت لهنايا خديت واحد النبتة ديال المخينزه مزيانه لهاد الصهد، خديتها من عند واحد pépinière تما كاين ديال السوق في تابريكت، خديتها من عنده. جيت هنايا كنشارك، جيت للدار كنشارك، شاركت معكم خضرتي. جبت شوية د اللوبيا، القرعة السلاويه، القرعة الخضراء، courgette، خيزو، البطاطا، مطيشه والبصيله والدجاج. نتوما مالين الخير، داكشي التقديه ديال السيمانة اللي كديروا كاين اللي كيدير السيمانة، كاين اللي كيدير النهار. المهم هادشي اللي كاين. وهنايا طرفت كل حاجة في بلايصتها، كل حاجة درتها في الثلاجة، اللي خاصو يدار في الثلاجة درتو، اللي خاصو يتحط في الشبكة حطيته، بحال البطاطا والبصله درتهم في الشبكة، وخيزو واللوبيا وداكشي درتهم في الثلاجة. وغادي ندوز غادي نطلع هاد، قبل ما ندير حتى حاجة غنطلع هاد الغريسه لعند الجار ديالنا، حيت داير واحد الجريدة في السطح تيدير فيها الاعشاب وكلشي، كلشي كيزرعو، داير فليو، داير الزعتر، داير القزبر، داير النوار، داير الورد، داير العطرشه، كلشي دايرو فيها. واحد الجليسه زوينة في السطح، ملي كنطلعو نشرو بحال هكا كنجلسو نشوفوها. انا طلعت دابا، طلعت هذيك النبيته وطلعت. ها هذا هو السطيح هنايا داير الغرس. بنادم ملي كيخرج الصباح ويصيب الخضوريه على الصباح في وجهه زوينة. وغادي نوريكم واحد النبتة، سبحان الله العلي العظيم، كدير مرة في العام كدير واحد الورده، واحد النواره. انا غنوريها لكم دابا، ها هي هنايا. هانتوما ها هو القزبر، كاين فليو، كاين بزاف د الحويجات هنا، مخينزه دايرة هو. والعاد اللي جبت ليها هنايا دابا ها هي، انا طلعتها. ايوا هنايا كاينه العطرشه، كاين واحد النوار، خلطو الغرس، داير بزاف د الحويجات زوينين. ايوا ونوريكم هاد النواره او الوريده، سبحان الله العلي العظيم، مرة في العام كدير هاد النواره، واحد غرسه اختها بحال هكايا كديرها في الاحمر، وهاد العام هادي دايرها في ال rose والبيض، مرة في العام، سبحان الله العلي العظيم. وهنايا كاين واحد النوع اخر من الورد، كنهدي لكم هاد الوريده. ايوا وهنايا منين نزلت من السطح عمرت واحد الكويس تاع اتاي وشربت الدواء ديالي. وهنايا حطيت واحد هذيك القريبه جبتها من السوق، فيها ريحه القطران او اللاتوخ، كل كيفاش كيقول ليه، و شربت منها بميها وشربت دوايا. ونت نتوما مالي الخير، الكوزينة حتى هي قضيت اللي خصو يتقضى، وغسلت الدجاج بعد ما غسلته بالخل والملحه، هنا رقدته في الملحة والحامض، وغادي نعاود نشلو نديرو في نخليه تيتقطر وكنديرو في الصينية هكايا، كنستفو كنديرو في فريغو حتى تيجمد شوية، عاد كنديرو في بلاستيك ديالو. وهذا الشيء اللي كاين، وتبارك الله عليكم وعيد مبارك سعيد. حنا في اجواء العيد ان شاء الله، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة والهنا، وكنتمنى لكم كل خير والتيسير، وخليتكم على خير، وعواشركم مبروكه. وهذا مكان.